تبارك الله تبارك الله تبارك الله. اخي المتابع، استمتع ليا بهذا المنظر هذا، اللهم بارك. ذكر ديال الإبل، تبارك الله. هذا الخير هذا اليوم كان كيتواجد داخل السوق الاسبوعي الخميس هوارة او التيمة، اقليم تارودانت. هذا اول ذكر كنشوفو في السوق بهذا الشكل هذا وبهذه القوة هذه، تبارك الله. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت. هذا الخير هذا كيف ما قالوا بعض الشهود أنه الثمن اللي وصل ليه هذا الخير هذا 700 ألف ريال، 3.5 مليون. اللهم بارك. هذا الذكر اشنو داير في السن؟ الله اعلم. حتى واحد ما قد يمسو وحتى واحد ما قد يقلبو بسبب القوة الرهيبة ديالو، اللهم بارك. تقريبا هذا الخير هذا شحال قادر يوزن من كيلو؟ اللهم بارك، تبارك الله. هذا كيتعتبر من اكبر الابل، تبارك الله، اللي كيتواجدوا في السوق الاسبوعي الخميس هواره او التيمه، اقليم تارودانت. التاريخ ديال اليوم 14 شهر 11 2024. اللهم بارك. الوقفة والطوله والعماره كاينه، وحتى الكبوريه، اللهم بارك، كاينه، تبارك الله.